انت باغي تحرك. انا وانت باغي تحرك. ما كرهتش يا اخي. ولكن انت كبير بولادك، انت باغي ما تحرك. كرهتش بيا بالمرأة، بالوالد، بالوالده، كل شيء. ما و 53 سنة هنايا، وما الوالد 100 سنة هنايا، جدي قريب 200 سنة هو هنايا وميت في المقابر، وما لحقنا معاهم والو والو. على الحكره هنايا المغرب، على الحكره. اوروبا، اوروبا. Viva اوروبا. القانون، القانون كيعطيك 100 درهم، 100 درهم. كاش النية 100 درهم؟ هي القرعة الزيت كتعمل 9000 فرنك، قرعة الزيت كتعمل 9000 درهم، الفوطة 5300، البيضة الاخرانية 4100. الله يا اخي. واش كتخلص 7 مليون في الشهر؟ 7 مليون، والمواطن 6000 درهم. المهم الاخر يطفي الضوء. شنو الراي ديالك هادشي هذا؟ انا الراي ديالي مغاير الصراحه. شنو الراي ديالك هادشي هذا؟ هذا الراي ديالي مغاير. شنو هو اللي مغاير؟ هو الانسان كيتسمى يكافح بلادو ويتمنى من الله الا كان عطاه ربي شي حاجة عطيها له في بلادو. كاين اللي غيجيبها بالعز في بلادو، فهمتي؟ شحال من واحد تبارك الله تقاسر ووصل في بلادو، فهمتي؟ ماشي ضروري حنا نفكروا كلشي غادي يهجر، هاد البلاد ما غنخليوها، فهمتي كيفاش؟ كيقول لك هما القراءة هنايا. القراية كاينه الحمد لله، قرا وكافح. شحال من واحد راه كافح، اللي في امريكا، اللي في اوروبا، كله فين وصل، فهمتي؟ مشاو كافحوا يعني بالاجتهاد ديالهم. ماشي ضروري نخرج انايا نقتل راسي. كاينين الوالدين كيعانيوا مساكن بهذه القضية ديال كيسمحوا، فهمتي؟ المهم بزاف د الحاجات اللي كتسمى. اللي كتكون هاد الشباب اللي باغيين يهاجروا حاليا، الرسالة ديك الشباب اللي كأب؟ الرسالة للشباب هو الانسان يجاهد، غير يجاهد في بلادو ويوصل ان شاء الله في بلادو، فهمتي؟ راه كاين الله سبحانه وتعالى هو اللي كيرزق، ماشي ضروري حنا البحر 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 البحر. الجاهد الانسان غيجاهد في بلادو والله حتى يوصل اللي بغا، فهمتي؟ كاين اللي بدا من zéro وكاين اللي الحمد لله راه بلا مستقبل ديالو، راه ماشي، فهمتي؟ ربي فرق الارزاق، كل واحد ورزقه. كاين اللي عطاه ربي يعيش في اوروبا، كاين اللي عطاه ربي يعيش في المغرب، كاين اللي عطاه ربي يعيش في افريقيا، عايشين مدخلين في افريقيا وعايشين مدخلين، فهمتي؟ الانسان كيتسمى يكافح يكافح وصافي. اما هذه راه تهلوك، انا كنعتبر هذه تهلوك، هذه تهلوك. شوفوا لنا شي بديل، الشباب ديالنا دابا اليوم خصنا شي بديل، شوفوا لنا فين نخدموا. ما كاين لا خدمه، ما كاين حتى شي حاجه، فين غنخدموا دابا؟ انا 3 الايام ما خدام ما والو، كنخدم 3 شهور في الصيف هي اللي كنخدم فيها، و9 شهور شنو غنوكل انت ولادي؟ عندك فرصة تقدر تهاجر سبته. انا ودا جاتني فرصة نهاجر تايا، علاش ما نهاجر؟ وخا بولادك هنايا. واخا بولادي مشيت انا نسيب راسي في البحر، واخا ما عمري نويت حياتي وانا في كاستيو، عمري نويت نسيب راسي في البحر. بالحق ملي كنشوف راسي دابا في هاد الحالة المغرب ما كاين لا خدمه، فيما كنمشي تدفع عايدة شي CV كيقول لك ضرب الحبس، خصك حسن السيره، موسخه، ارجع. شنو غنعملوا؟ كتمشي تداوي راسك، انا جوج العمليات، كنمشي للسبيطار ما كاين والو، فهمتي؟ أنت ولد المنطقة ديال هنا. انا ولد منطقة فنيده، كنا خدامين مزيان بخير، الديوانه شدوها صافي، المغرب بحال اللي تشدت ما بقى فيها والو. دابا ملي كانت الديوانه مفتوحة كانت الامور كيفاش؟ كانت الامور مزيانه مضخمه، كنا عايشين بخير. المغرب، نص المغرب كان عايش بخير، لا في مدينة فنيدق ولا في الداخلية ولا في المغرب، نص المغرب كان واكل شارب من الديوانه. الديوانه شدوها لنا، شنو بقى؟ ما بقى خلاونا خدمه. غتهضر على ثلاثة الحاجات يصردوا واكل الحبس، ثلاثة الحاجات، غتهضر على الصحة وغتهضر على العمل وغتهضر على حاجة اخرى، شنو غنقول لك؟ ثلاثة الحوايج. المهم تهضر على ثلاثة الحاجات على حقك يصردوا. من الاحسن، اما الاسعار ما تهضرش. لنا شي الحل، الحل اللي عملوه لنا، شوفوا لنا شي حل ويعملوا لنا، شوف يعملوا لنا المشاريع، يعملوا لنا شي حاجة غير فاش نخدموا. ما خصنا والو، حنا نهار الخدمة فين نخدموا؟ غناكلوا ونشربوا، ما خصنا حتى شي حاجة.